مساء الخير. في فيديو النهاردة هقدم تصميم جديد لشنطة جميلة. أبعاد الشنطة وتفاصيل تانية كتير هتلاقوها دايما في صندوق الوصف. هشتغل بخيط السلسلة 3 ملي، وهنحتاج حوالي 400 جرام وإبرة 5 ملي. نعمل عقدة البداية و17 سلسلة. غير ال17 سلسلة أشتغل 2 سلسلة لبداية السطر الأول، وفي السلسلة التالتة أشتغل 2 عمود. بعد كده أفوت 3 سلسلة وأعمل حشو في الرابعة، وبعد الحشو سلسلة و3 عمود في نفس الغرزة. ونكرر، هنفوت 3 سلسلة ونعمل حشو في الرابعة، وبعد الحشو سلسلة، وبعدين 3 عمود في نفس الغرزة. وينتهي السطر بغرزة حشو. وعشان أبدأ السطر الجديد أرتفع ب2 سلسلة، واشتغل في أول غرزة 2 عمود، وعند العمود التالت أعمل غرزة حشو بريد أمامي، يعني بدخل بالإبرة تحت العمود بالشكل ده، وبعدها سلسلة، واشتغل 3 عمود تحت السلسلة دي. عند العمود التالت أعمل حشو بريد أمامي، وبعدين سلسلة، وبعدين 3 عمود تحت السلسلة.
وينتهي السطر بغرزة حشو فوق أول عمود اشتغلته. وأكرر السطر التاني. الغرزة دي اسمها جلد التمساح. اشتغلت 18 سطر. بعدهم بقطع الخيط وارجع اشبك الخيط عند سلاسل البداية. واشتغل زي السطر الأول، 2 سلسلة و2 عمود في أول غرزة، وافوت 3 سلسلة واعمل حشو، وبعد الحشو سلسلة و3 عمود في نفس الغرزة ونكرر. وآخر غرزة في السطر غرزة حشو. واشتغل في الاتجاه ده 18 سطر زي الجزء الأول.
بشتغل قطعة بعرض 18 غرزة حشو وارتفاع 21 سطر، كلهم بغرزة الحشو في الحلقتين. في السطر ال22 نعمل تناقص في بداية ونهاية السطر، فبعمل غرزة واحدة فوق غرزتين بالشكل ده. وكرر التناقص ده في السطر ال23 وال24 وال25. يعني عدد الغرز في السطر ال25 هيكون 10. بكده اشتغلنا 21 سطر ثبات من 18 غرزة، وعملنا تناقص في آخر 4 سطور. نعمل قطعة تانية بنفس الأعداد. من الجهة الداخلية هنبدأ نشبك الأجزاء. فبحدد الغرزتين اللي في النص هنا واشبكهم في نص القطعة دي، يعني عند سلاسل البداية. وهنربط الحرفين دول مع بعض بغرز سحب. ده هيكون شكلها من بره. بنفس الطريقة أربط الجنب التاني.
ممكن نختار الشكل ده ونثبت سوستة لفتحة الشنطة، أو نقفلها بإقفال مغناطيس برضو. أو نلم الجنبين بحلقات سهلة الفتح. لو التصميم عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واكتبوا لي رأيكم في تعليق. شكرا لمتابعتكم.